السلام عليكم خوتي خواتاتي، كنتمنى الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال وبالرزق وبالتيسير وبالهنا وبديك الشيء اللي كتمناوه. خوتي عندنا عدد المواضيع وكل موضوع عنده بلاصة ديالو. عندنا الموضوع ديال الطفلة سندس اللي البارح هذه مده والناس كيهضروا عليه، ولكن البارح عشت الدور الموقف مع خاي حسن مول الصلعه، عشت معاه ديك ال live. انا ما كنجلسش في اللايفات بزاف، ولكن كاينه فيه ديك الطفلة اثرت فيا اكثر من البنت ال major اللي زائد. عندنا موضوع ديال ناديه وخوتها اللي عرضوا على امي يمنى، البعيد عرض والقريب ما عرض. كنقولوا لامي يمنى الله يعدم في هذاك الاجر، هنعزيوك عليه. وعندنا الموضوع ديال اختي العزيزة عيشه la vérité، باش بزاف د الناس اللي هادي يدعيو لي مع لاله عيشه la vérité اللي عيطت لها، لقيتها في واحد الحالة يرثى لها، واحد الحالة اللي يعطيها لشي حبيب. مسكينه عاد خرجت وفرحت اللي خرجت وتمشات في الزنقة وعجبها الحال اللي تمشات، عجبها الحال اللي شمت الهواء، ومسكينه قدر الله ما شاء فعل، ما عارفاش واش من عند الله واش من عند العبد. هذيك المراة مسكينه متبوعه كتاثر بزاف ديال الحوايج، واش المهم الله اعلم مناش عندها مسكينه هذا الشيء، لان كيديروا لها التحاليل، كيديروا بزاف د الحوايج ما كيلقاو عندها حتى شي حاجة. هي عندها واحد الاكتئاب حاد بزاف، ولكن اش غادي نقول لك لاله عيشه la vérité، الله يعطيك الشفاء والعفاء من عنده. ما هنقدرش نوضح عليك اكثر لان على الصحيحة ديالك انت اللي غادي تقدي توضحي في القناة ديالك. الله يكبر بيك، الله يعطيك من فضله، الله يعطيك الخير. هادي ندخلوا قبل ما نبداو في الطفلة سندس، غادي نهضروا على غنهضروا على الطفلة سندس قبل ناديه. الطفلة سندس نفس واحد القصة ديال واحد الطفل اللي قد رامي ولدي، دابا كنبقى قدو الطفل ديال رامي ولدي. كانت كتلعب في الدار جدها، البنت هوب اختفات، الوليد تختفى، pardon الوليد تختفى، سميتو طوما، ودايره واحد الضجة ديال ديك الولد اللي ما تلقاش، ودازت عليها سنين، وداروا في الغابة بليكوبتر، لان العربية فين ساكنين كلها غابات، وفي شكو بقوة اللي صافي كلشي تبلع، داروا واحد الاجزيه باش يقلبوا مجهده بزاف على ديك الطفل هذاك الولد. واحد الولد ما فضلتوش حدا سندس ولا حدا وليداتي، واحد الطفل جميل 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 بزاف ولا حدا وليداتكم، وديك الوليد غير صغيور وقليول واحد البراءة في وجهه، وقلبوا عليه ما نقول لكمش كيتقلب على ديك الولد، سرطاتو الارض سرطات ديك الولد، والو ما تجبرش. تدازت عليه اكثر من 6 سنين، وفي التالي كيتجبر الوليد، لقاو حوايج يعني قالوا ديالو، ولقاو واحد العظومة في واحد البلاصة، حوايجو العظومة مجموعين في حوايجو، الحوايج ديالو مجموعين العظومة. كنعطيكم القصة يعني كيفاش، هذه قصة واقعية والناس فرنسا دي يقدروا ياكدوا هاد القصة هذه. نفس العمر ديال سندس، نفس الطفلة سندس اللي كنتمناو ملي خاطف هاد البنيته هذه دقات الواد هيرميها في السد، هذه لوحة مع جنب الواد كتلاح كيلوح الماء، ما عمرو كيقاردي عنده الجثة الا تربطت وتلاحت في قاع الواد راها كتكون مليوحه. هاد الطفلة هادي، وكنشكروا اي واحد اللي هضر على هاد الطفلة، ومنهم الاخ حسن وامير وحيد. اللي قربوني من هذه القصه، حيث انا عندي وليدات اللي ما يحس بهذه الطفلة هذه الا اللي عنده اطفال. انا شفت فيها ريم وريهام، هاد البنيته هذه انا شفت فيها وليداتي، يحسن عوان الوالدين ديالهم. انا ماشي من النوع اللي انا مشكاك بزاف اخوتي، باش تكونوا عارفين. انا كنشك بزاف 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 بزاف، ماشي من النوع اللي كندوز. يعني انا راني نشك في جدها، نشك في الجيران، نشك في عمها، نشك في باها. انا ما نشكش الا في وحده هي الام، مع ذلك نشك حتى هي فيها، لان القضاء، شكرا للقضاء، انا ما نقدرش نعرف القضاء اكثر من اللي هيعرف هو. ولكن كنتمناو ما نخليوش القلب ديال الام ديالها مشوط، ولا الاب ولا الاهل. الان انا اللي البارح ما تسرطتليش، ما فهمتش علاش الجد ما بغاش يعطي الكلمه. كيموت لنا الميت وكنعطيو الكلمه، خصو يعطي الكلمه. هذيك الطريقة اللي ما عطاش الكلمه، ما هدرش، كتعطي بزاف ديال الشكوك. انا ما كنشكو حنا في حتى شي واحد على ديك الطفلة، هذيك بنتهم، ولكن كتحسب بنت المغاربه. خصنا كنا نكونوا يد وحده، وخصو يعطي الكلمه. والكلمة ديال الانسان كتبين لك شكون اللي داير الفعله. بزاف د الناس اللي عياو يطيروا وينزلوا، وبانت شكون اللي داير الفعلة ديال ديك الجريمة هذيك. قلت لكم حنا السلطات الفرنسية لحد الان ما عرفوش، ما لقاوش الاثار ديال النسر. قالوا النسر يكون ختو، لانه وليد خفيف بحال الشكل ديال ديك البنيته، تبارك الله، وليد خفيف. ما لقاوش. لهذا كنعلن تضامني مع الطفلة سندس. كتبقى بنت المغاربه، كتبقى. شكرا الحسن اللي ما كيطفلش على المواضع، حسن مصلعه اللي ما كيطفلش على المواضع، اللي كيعرف يقنع الناس بالمواضع ديال هاد القضية هادي. عجبتني بزاف كي البارح تناقشت. انا كنبغي نستافد، انا بحال هاد المسائل هادو كنبغي نستافد منهم، فهمتوني؟ انا اصلا ما كنطيقش، انا ما كنطيقش شتي. انا في واحد الطبيعة اللي قال له واحد السيد، قال له حنا ما كنقولوش الوالدين ما عندهمش مشكل، كاين اللي ما عندوش مشكل، ولكن بنادم حاسدك وباغي يدير معاك مشكل، فهمتوني يا خوتي؟ حاسدك بنادم وباغي يدير معاك مشكل، راه غير الحسد. يقدر ديك البنت ضحية حسد، حسد الطفلة سندس يقدر ضحية حسد، فهمتوني؟ ونقدروا ننتقموا من الكبار، نقدروا نديروا بزاف د الحوايج في الكبار، ولكن الاطفال لا، الاطفال لا، كتجي قاصحة شويه، قاصحة باش تنتقم من طفل او طفله. راه شي حاجة اللي ما كتوقعهاش الراس، ما كيتوقعهاش الراس. صعيب، صعيب بزاف، صعيب بزاف. مسكينه باش يجيو يضلوا القضاء ويعطيو السبرديله ديالها ولا البوط ديالها مسكينه مع جنب الواد. هذاك غير سبب مقنع، غير سبب مقنع. ما هو ولاو يكونوا ديك الوالدين ديال شنو هو الدور ديال ديك الطفلة باش تاديوها؟ شنو دارت؟ يحسن عوان الوالدين ديالها، يحسن عوان باها اللي كيهضر، يحسن عوان امها. انا كراني صوتيت، انا نتفليبا، انا نتفليبا او ندير في راسي شي حاجه، ما نقدرش. ما كنشجعهمش يديروا شي حاجه، ولكن كلها والايمان ديالو. كاين اللي ايمانو قوي وكاين اللي ايمانو ماشي قوي. انا ايماني ماشي قوي، يعني ما نتحملش. انا عندي المراة قوية عليا انا، يعني كتصبر، كي كنقولوا كتصبر. انا تنين تجي الاولاد ما نعقلش على بنادم، شي بنادم ما نعقلش عليه. كنتمناو هذيك الطفلة ما تكونش طاحت في شي يد. وحش ادمي. كنتمناو هذيك البنت الى حيه تبان الاهل ديالها، ولا ميته تبان الاهل ديالها، تبرد غير الكيه ديالهم يعرفوا بلاصتها. شتي راك ملي كتدفن الانسان كتعرفوا فين راه، كتمشي لقبرو تبكي، كتغوت، اما ما عارفش شمن تعذيب راه كتعيشو ديك البنيته، شنو هو التعذيب اللي كتعيشو ديك البنت هذيك. صراحة انا جد مألم على الطفلة سندس. انا ملي كتجي الاطفال النقطة ديالي ضعف هما الاطفال، ما نحملش انا عدويا وما ناديلوش ولادو. شتي عدويا وليداتو صغار ما ناديهمش والله، وعطيوني انا ما نقدرش ندير بحال هاد الجرم، نهضر بفمي نتكلم، ولكن باش نديرو يا خسارة. الناس الضمير ديالهم ميت، الناس الضمير ديالهم ميت بزاف كاع، والله العلي العظيم. كنتمناو الطفلة سندس يحن القلب ديال هاد الوحش الادمي، الا كان الا حيه. خوتي انا كنت في واحد l'âge وما كنتش كنعرف هاد القضية ديال pédophile، ما كنتش كنعرف هاد الكلمة هادي، ما كنتش كنعرفها شنو معناتها، المعنى ديالها. قسما بالله حنا تربينا في النية وتلاقينا واحد الشباب بعضياتنا، وكنا كنديرو دار الشباب المسرح، حق لا اله الا الله، وكيهضروا على واحد البنت كانت زوينة معنا في دار الشباب. وهاد خينا الا قطع عليا الطريق نعرفو، ما نقول لكمش واخا يقطع لي الطريق ما نعرفوش، الا فين ما شفتو نعرفو ونقول لكم هو هذا. وكنهضروا في ديك الوقت ولا واحد معجب بديك البنت معنا في المسرح، كيبغيها بزاف، كيموت عليها، وقال واحد الكلمة الاخر وانا تا حق لا اله الا الله، والجام الله راه على فمنا، صيام الله وصيام الله راه عظيم. وقال واحد الكلمة، ديك الكلمة بقات مرشوقه لي في راسي. قال له كانت ماذا بيا كانت عندها شي 5 سنين ولا 4 سنين ولا حتى 6 سنين ولا حتى 10 سنين. وقالوا الاخر، ديك الاخر كان عاقل علينا حنايا عاقل. انا كانت ديك الساعة عندي واحد 13 عام، 14 عام، حتى 15 عام، ما عقلتش يعني مزيان. دار الشباب كنا كنديروا ديك الساعة المسرح، الاغاني، كنديروا في la Fiat، من la Fiat قريبه la gare ديال فاس، كنا كنمشيو لتما. وقلت لكم اخوتي، والاخر قال له كيفاش، قال له انا كنبغي البنيات الصغار البرهوشات. وديك الكلمة جاتني انا bizarre بزاف، جاتني ديك الكلمة هذيك bizarre، جاتني ما عجبتنيش ديك الكلمه، والتقليد عليا وانتم قولوا الله اعلم على هذه الكلمه. ومنين كبرت انا في المغرب ما عرفتش ديك الكلمة ديال ال pédophile، ما كناش ما تربيناش في هاد البيئة هذه، والله ما تربينا فيها، قسما بالله حنا ما تربيناش في هاد البيئة هذه. حنا تربينا عند واحد الانسان امام، ماشي امام، كان كيمشارط في المسجد ديال الاندلس، كان تبارك الله كيرتي بالرتيان والقران وحيد بالك الايام. ما عمرنا حنا كان عندنا القران ممنوع الموسيقى تنطلق من غير ام كلثوم، من غير ام كلثوم هي اللي تنطلق لا غير، وطلقها قليله وتسمعها، وعبد الحليم وهذا الشيء. ما كانش تطلق شي موسيقى تزدف زدف وشي حاجه، ما يمكنش. ومنين يكون هو ما تنطلق لا ام كلثوم لا ستحمص القران. منين جيت لهاد الارض هادي، حق لا اله الا هو، عاد رجعت لي الذاكره، الذاكرة رجعت لي. ومنين سمعت هذا الكلام وقلت هذاك ولد الحرام نفعايلو كانت فيه هاد الفعلة هادي. علم الله فين خرجت الطريق ديالو. وكان ديك الساعة كبر مني هو، والاخر كبير عليه هو، وحنا صغارين. الاخر ماشي يعني كان كبير، الاخر الكبير فينا كان عنده شي 21 عام، والاخر راه دابا مازال في المسرح مازال، وبان في شي افلام، بان الكبير دابا كبر تبارك الله وبان. والاخر كانت عنده ديك الساعة ديك 17 18 عام، يعني انسان بيطانو مزغبين كي كيقولوا مولاها. وجيت وقلت هذاك ولد الحرام، يا ريت كنفهم ديك المعنى وكنقول تا ونخليها عليه. هنرجعوا لامي يمنى اللي ولدت، والحمد لله ما نقولوش ما تحسبتش من الوالدات، تحسبت من الوالدات الحمد لله. عندها السي مصطفى اللي دار العرضة لختو والمرت والراجل ختو والخواتاتو والعيالات خواتاتو، جزاه الله كل خير. وهادي نقول لك امي يامنه، الحمد لله الحمد لله اللي عندك المرضيا، عندك المرضيا، اللهم لك الحمد اللهم لك الحمد. عندك تبارك الله هاد مصطفى، عندك ناديه، عندك اسامة اللي وصل الزوجة ديالو وجا موراك وكيهزك بحال ولدو. داكشي اللي هادي يدير الولد ديالك المنغنغ دايرو القرواد دايرو، الحمد لله السي اسامة قايم وموفي، جزاه الله كل خير. وشكرا لمصطفى اللي مسح لك الدمعة ديالك. وغادي نقول لك انا واحد الكلمة، هذاك خصك تحس به من الموتى ماشي من الحين، حس به من الموتى. وكي دايرة حاسبه ما كاينش، برافو اللي حاسبه ما كاينش، حاسبه ما كاينش، احسن حاجة دايرها في الحياة ديالك هي اللي حاسبه ما كاينش. برافو عليك، bravo bravo، شي حاجه زوينة دايرها، لانه هو جايب له الله دار واحد راه تبارك الله كيمشي عند لاله رقيه الفراقشيه، وراه كيدي لها الكبده وكيدي لها. المهم ما تعلمش تعلم من مرتو الا ما يدورش بيك وما يقلبش فيك وما يسالش عليك. تعلمها من مرتو الحمد لله. وما تعلمش من مرتو شافها بان كدير طبية مع امها، بلا انهم شي كيضرب في شي بالعاني بالكذوب وكي باش يدخل طلعوا ال AdSense. اما انت الحمد لله خرج كيضرب فيك وكي يجرحك بكل قوته العقليه، الحمد لله ما راهش مقصر، ما راهش مقصر. ولكن شوفي وليداتك اللي طايحين في المرضيين. انت غادي تشوفي عروستك لاله خديجة خدوج ولا خديجة مرت عزيز، هتشوفي سميره، هادي تشوفي لاله يطو، هادي تشوفي الوليدات ديالك، هتشوفي خديجة بنتك، هتشوفي ناديه. شوفوا غير الدار من تلقى دار اللي كتوكل الخبز. هما مع رشيد كي كيهضروا كي كيتكلموا، رشيد تيزنيت كي كيهضروا كي كيتكلموا كي كيتعاملوا معاه كي كيوقفوا بيناتهم، يعني واحد الناس اللي ما كيملوش من الانسان اللي كيدير فيهم الخير، ولا هما كيديروا الخير اكثر اكثر اكثر، لانهم كانت بغات ناديه تخدم برشيد تحط عليه واحد الكذبة وهي جاب مجبده معاه، هي مجبده معاه. ولكن شوف الناس ديال كيجي غير كيساعدهم غير في الدار وهذا ويطلع عليهم وجايهم قداش ديك التعامل ديالو، كيبقاو عينوه بحالاش ومشاو عنده وصرفوا وضيفوا عنده، هو عاود ما قصرش جزاه الله كل خير تبارك الله، كبر بيهم ضيفوه. وتا ناديه انا كنعرفها كتكبر برشيد وكتكبر باي واحد اللي جا عندها، حتى واحد ما كيجي عندها وكيخرج بيديه خاويين، حتى واحد ما كيجي عندها ويخرج كرشو به الجوع ولو حتى واحد في المغرب. الحمد لله ما عندنا من غير هاد التريعة رقيه الفراقشيه اللي ما شابعينش الخير مع راسهم باش يعطيوه للناس. واش عمركم شفتوا مشاو طلعوا على عزيزه؟ واش عمر واقرب الناس ليهم. واش اقرب الناس ليهم ما كيرحموهمش؟ كيفاش غادي يرحموكم نتوما؟ كيفاش نتوما هيرحموكم؟ اقرب الناس ليهم ما كيرحموهمش. عطيونا ما شنو كتعاينوا نتوما شنو كتعاينوا من هاد رقيه الفراقشيه؟ واش عمركم شفتوها دارت شي صداقه؟ الله الله في دارها عمرها ما عمركم ما تفرحوا بها، عمركم ما تشوفوها. واش عمركم شفتوها دارت شي صداقه وما عرضتش على اليوتيوبورا؟ خص اليوتيوبورا يجيو ويجيبوا باش يطيح عليهم كل شيء باطل. فهمتوني؟ قولوا لي فين هو؟ ما كيطول حتى واحد، حتى واحد ما كيطول. طالت معاها رشيده المكافحه حيت قناتها طايحه، ما مقبولاش يعني في اليوتيوب. كان اليوتيوب قابلها وباغيها، قسما بالله يا عندها لا زادت دقيقة ديال المكانه، دقيقة ديال المكانة ما تزيدش مع ديك السيده. سمعتوني اخوتي؟ باش تكونوا عارفين، لانهم هما كيتقاتلوا على المشاهده. رجعت معاهم بشرى القدوري، ولكن هذه كتعرفوا انتم يعني غير كتقضي كتهذا. ملي كانت طلعت لها المشاهدة كانوا خرجوا حتى هي وعطاوها على الصوري القرن ديال البقره، الذبيحة ما خصهاش تصور. واحد الناس ديكتاتوريين في اليوتيوب ديكتاتوريين. شهادي تنتقد فيهم. احسنت حسن، والله العظيم، والله العظيم احسن ما درتي حسن مول الصلعه، احسن ما درتي. رجع لل niveau ديالك، هبطتي الارض، رجع الفوق، ارجع للمواضيع. ما يجيبوش وما تعاودش تقول ال live ما طالعش. ال live كانت معاك 200 ودن صاغيا، هذيك الكلمة سحبها، ما تعاودش تقولها. والله العظيم كانت البارح ال live عندك راقي بزاف، بديك الموضوع موضوع راقي، ما كانش عليك تذكرها كاع كاع، ما تذكرهاش عندك في القناة ديالك. عندك مواضيع بوليسيين واعرين، مواضيع كيناقشوا الراي العام، مواضيع. واش هتناقش وحده اللي كتجيب 18 17 K؟ شادي تناقش، شادي تحاور، شادي تحاور. خلينا حنا الكولا ديال الفيران، حنا هما الكولا ديال الفيران. شنو عندنا؟ رقيه ورقية وبنت. خلينا انا كنقول لك حنا كولا ديال الفيران. واش غنعرفوا نناقشوا الموضوع؟ وريني هاد القنوات اللي كيهضروا عليها، واش شي واحد كيحط شي موضوع؟ وغي انا عاد جيت البارح، انا والله ما قديم. جات تراكس في شوف تيفي ناقشتها، جات بن ناقشتها، جا اي موضوع كيكون كنحشي فيه راسي. سميرة دارت صداقات ناقشنا، وعباد الله مبلوكين فرقيه، مبلوكين والله العظيم. حسن الى درتيها الى احسن حاجة درتي، والله انا معك في الاستماع وناخذ من عندك المواضيع ونناقشهم. شوف القيصر كي ناقش الموضوع، شوف القيصر كيناقش الموضوع ديال سندس والمشاهدة فين وعباد الله فين. والله العلي العظيم برافو عليك، برافو على الاخوان اللي كيعرفوا يخدموا في هذا اليوتيوب. حق الله العلي العظيم انا كنتشرف بهاد الناس هادو. وبزاف د الناس اللي قالوا لي داير المشكل مع واحد الشخص عليه تصحاب ال super chat. لا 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 لا، لا، انا ما كنتهولش لا من ال super chat ولا من جوج، حيت انا عندي خدمة وعندي وليدات، عندي خدمة وعندي وليدات وعندي محتوى، وعايش في هذه الارض بواحد الكرامة وبداري وبزوجه، وعندي 46 سنة والحمد لله، ولادي رجال فايتيني بالطوله الحمد لله. تزوجت على l'âge ديال 25 عام، l'âge عندي انا في هذا راه déjà عندي تبارك الله 19 عام، راه déjà عندي ريان ولدي، اللهم لك الحمد. سمعتوني؟ 29 عام déjà راه عندي ريان ولدي، اللهم لك الحمد. في 30 عندي ريان ورياض، فهمتوني؟ في 33 عندي ريان ورياض ورامي تبارك الله. عاد بقينا نجلسوا شوية ونجيبوا رائد ولا اللي ماتوا الله يرحمهم ويرحم جميع امه سيدنا محمد ويخلي لكم وليداتكم. لازم يكون ارقى في النقاشات ديالو، في الحياة ديالو، والله العلي العظيم. امي يامنه حسبي راسك انت من ما ولدتيش واحد العدد ديال الرجال، ما نبغيش نحسب لك وليداتك، حسبي راسك ولدتي غير داك الشيء اللي راهم مازالين معاك في الدار. تحية لكم اخوتي خواتاتي، والشفاء العاجل لالا عيشه la vérité اختي وبنت ميمتي. كرمتيني، الله يكرمك، الله يخلفهم لك بالعشرات، الله يجعل ربي يوقف معاك العزيزة الغاليه، ولهلا يوريني فيك شي حاجة قبيحة ونفديك بعمري. والسلام عليكم. اللايكات، ال partage، الكومنتيرات، واللي يقدر يدعم جزاه الله كل خير.